Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حرف العين هو حرف الثامن عشر في الحروف الهجائية. كيفية كتابة حرف العين: نصف الدائرة صغيرا ثم نصف الدائرة كبيرا. نصف الدائرة صغيرة ثم نصف الدائرة كبيرة. كلمات تبدأ بحرف العين: عجوز، مصفوظ، عنب. كلمات في وسطها حرف العين: ماعز، شمعة، ثعبان. كلمات تنتهي بحرف العين: ضفدع، جذع، أصابع. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.